هاي زيناك، وان شاء الله على الحلاقة الثانية. انا زينك واجيبك الحلاق بعرسك. يلا. كوكوية. عمركم وحياتكم شفتوا هيك حلاق يلزم الماكينة ويزين روحه؟ هاي شنو؟ اليوم بديت ازين ابني كرم اسمه، وصار عمره حاليا 8 اشهر، وصار شعره طويل والجو حار خطيه، فحبيت ازينه يم علي ابو نبأ الحلاق. اليوم الحلو عن زينك اليوم، اليوم تطلع محسوب علينا جديد، اليوم حلاقه حلوة. شنو غصبا علينا محسوب على الزلمة يا اليوم ينحسب زلمة. الروم حبيبي حبيبي حبيبي. كرومي دي وهاي الكرومي. فرفر الكاميرا على وجهه. اي يلا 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 يلا. هذا كرام السلطاني. يا الله. خذ زلمة راسي. هاي اول حلاقه الكرم وبعمر 8 اشهر. خليت هذا الفيديو حتى يبقى ذكرى انه باكر عقبه هو من يكبر هم يشوف نفسه بهذا العمر. يا حبيبي يا كروم الحلو، نسأل الله أن يعطيك الصحة والعافية. الله يعافيك ويسلمك. وزيان العافية عليك إن شاء الله. الله يعافيك وان شاء الله يرزقك بولد الحلال. حبيبي حبيبي الغالي كرومي، شرفنا بزيارة كروم اليوم ومحمد إبراهيم وأخونا الشرف، الله يرحم والديك. الغالي الفيتر الطيب. خلف الكواليس وائل القرغولي على راسي. المصور ابن العم الغالي. والديك. كرومي واحلى كرومي. كوكي. اصيح لك كوايه، وبهالجمال هذا اصيح لك كوايه. كوكو الله. كرم السلطاني باكر عقبه من يكبر هو راح يبدي يعلمكم على الحداده، وان شاء الله هو اللي يستمر بالقناة. ان شاء الله ان شاء الله ما يصير حداد ان شاء الله. على الجمال مالته والترتيب يطلع الله دكتور. يسلمك ان شاء الله دكتور. شنو؟ عمي وينه وين حداده؟ عمي يعلمكم على العمليات الجراحية بالقناة التعليمية للطبابه، وانت خلي اخوك وتعلم افحص عليه. لا تمصر رقبته. كرومه. كوكو كوكو. والله توقعت راح يبكي. لا ما يبكي بطل. كوكو. كرم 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 وعلى عمو. نعم. يجيك كرومه. اعزائي المشاهدين رايدين احنا مرة الكرم، فشوفونا. وتعالوا لزموا السرة وانتم تدفعون الحاضر والغايب. يستاهل. الله يعزك. وشرط نريد سيارة ونريد بيت بالمنصور ورصيد. طيب. واحلى كرومه. ورصيد بالحساب المصرفي بحساب كرم. هو تحقيق احلامه هاي، يعني المستقبليه، احنا تعبنا عليه وصرفنا مي حليب عليه، ولازم ناخذ الحاضر ماله والغايب انت تطلب، مو؟ هاي الممة مال الصرف لحد الان موجوده، الممه على ميز الحلاقه. وعليكم السلام ورحمة الله. انا اسوي له سكسوكه. يدلل، يصير الحين تدريج. هاي ان شاء الله زيان الثاني بعرسه. هذا زيان ما بعد الولادة ب8 اشهر. زيان الاخ بعرسك نزينك، قبل زواج اطلب. نصيحة أعزائي المشاهدين، علاوي حلاق فنان ومتمكن، اللي يحب يزوره هنا هو بالعزيزية، محافظة واسط، مقابل الجمعية الثانية. عمركم وحياتكم شفتوا هيك حلاق يلزم الماكينة ويزين روحه؟ هاي شنو؟ ككوايه. زواج ما يقيم عليها. اهلا وسهلا. كنت اروح عليه. ليش؟ ليش استاذ علاء، ليش؟ لا توقع من ايده وتنكسر، حرامات. كتلة شنو هاي؟ شنو هاي؟ سبيك عمو. كأنك لكيه، وهاي نرجيلتك تشربها؟ السيسان شنو؟ واحلى شيء كرومه يطلع حلو. انا هسه صرت YouTuber. كرام كرام. وهاي انتهت الحلاقة مال كرومي. كروم الحلو. كرام كرام. هاك هاك. هاك هاك هاك. هاك عمو هاك. كروم الحلو خلص. احنا نشكرك وعاشت ايدك. مالنا كروم باعوه. ها؟ كرم كرم، هاك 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 هاك. يلا يلا. الله ايش قد حلو. خذ كرومي، شوفوا شلون طلع كيكه. يلا تفضلوا تفضلوا شباب. يعني تفضل. واحلى كرومي وللصبح بطيخ حار وحلو. عاشت ايدك ورحم الله والديك. كرم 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 كرم. هاي زيناك وان شاء الله على الحلاقه الثانيه. هاك هاك. انا زينك واجيبك الحلاق بعرسك. يلا. كوكوي. لا تحب.